السلام عليكم ورحمة الله. كدايرين المتتبعين؟ لاباس عليكم؟ والمتتبعات، بغيت نشارك معكم اليوم واحد الجولة بمدينة آسفي اللي هي مدينتي وعزيزة وغالية. هاد البلاصة la corniche، يعني la corniche ديال مدينة، وغادي هبطنا على شارع الرباط. هذا البحر ديال la corniche. هانتوما، هذيك الساعة فاش كنا كنصورو كان الغروب. هانتوما الغروب ديال الشمس، تبارك الله كانت الدنيا عامره، ما قدرناش نصورو باش ما نشدوش الناس. وهذيك اللي تتبان من لهي بعيدة هذيك المرسى. هو زوين la corniche، ولكن مع الاسف كانت الدنيا عامره. اخديتها واحد المقتطفات، صورت غير واحد المقتطفات وصافي من la corniche. كان واحد الجو رائع وكان البحر هادئ. هانتوما، كنتمنى يا ربي هادشي اللي تنقدم لكم يعجبكم، وكنشكر كاع الناس اللي جداد دخلوا عندي وتابوناو عندي. الله يجازيكم بخير والله يكثر خيركم. مع كنا في هاد العطلة وتيكونوا الناس هنا تيصيدوا الحوت. ها هو واحد الصياد النيت، وتيكون الحوت ماشي ما تيكونش، كيكون. بقينا جالسين مقابلينه وسبحان الله العظيم ويطلع واحد الحوته. هاد البلايص تيكون الحوت. ها اللي يجيب شي صناره ويبدا يصيد الحوت هنا. هاد البلاصة تيقولوا ليها، يعني هنا كاين، يعني هاد البلاصة كطل على المدينة، لا ماشي سيدي بوزيد، على المدينة، كطل على المدينة. هاد البلاصة من تيتقداو الناس والحوايج، حنا شديناها من الفوق. هذه هي البلاصة من هاد الشانطي كتهبط للمرسى، هذيك البلاصة direct للمرسى. قلت لتحت كاين ديال ال train، كاينه السكة هنا تاع ال train، ال train اللي تيجي من اليوسفيه ومن اليوسفيه وبن قرير، كيجي لهنا كيدوز للمرسى ديال اسفي، يعني كيجي بالفوسفات الاسفي. وهذاك البرج، وهذاك واحد الوالي يعني ما شداتوش خديجة مزيان، كيقولوا ليه سيد، راه هذاك كاين سيدي مومن، تيقولوا ليه سيدي مومن. هذاك السيد تيقولوا ليه سيدي مومن، كاين تما في ديك الشارع تاع المدينة. وهذا تيقولوا ليه سيد الزلزولي، عطى الله الاولياء تما في اسافيه سيدي بو الذهب، عطى الله الخير تبارك الله. هذا واحد الوليد تلاقينا معاه مربي هاد ال caniche، هذا سميتو الفريدكو. الفريدكو كان كيتسارى بيه، وقلنا ليه يعني واش ممكن نصورو، قال لك الدنيا هانيه. هذه هي المدينة، هذا هو شارع الرباط اللي تيهبط المرسى وداكشي. هاد الشارع تيهبط للمرسى وتيهبط للمدينة وتيهبط للفخاره. فين صورت الفخار؟ كيقول لك شارع الرباط كله نشاط. وهذا فاش كنا راجعين انا وخديجة القطار، فاش كنا جايين في ال train انا وخديجة جايين وكنصوروا لكم، ولكن كاين الجفاف. هانتوما الدنيا ما كاين والو، لا طبيعة لا والو، يعني الدنيا لا اله الا الله وصافي. الله يجعل سيدي ربي يعطينا الشتاء يا ربي، الله يرحمنا برحمته. كاين والو من حنا جايين من اسفي راجعين للرباط، وحنا تنشوفوا يعني الدنيا ما كاينش حس الطبيعة نهائيا. ايوا مشينا شفنا العائلة وشفنا الحباب. الله. والله ما عرفت هاد البلاصة شنو هي. كانت خديجة جاية وكتصور في ال train هاد البلاصه، ما عرفتش، ماشي بن قرير هادي. لا، هذا سطات يمكن. ماشي سطات، باقي دابا وصل هذيك السطات. هنايا كنا حنايا دابا يا جايين من الدار البيضاء. ها فاش كنا راجعين من كازا. من كازا. يعني ال train راه داز كازا وعاد جا الرباط، داز على بن قرير، على اليوسفيه، على يعني الناس اللي تيسكنوا في المدن ما تيحسوش.